الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ صباح الخير وصباح الفل على عيونكم. دلوقتي انا نزلت الطيور بتاعتي افطرهم ونشوف هنعمل ايه النهارده. عايزين يطلعوا بقى هم يهجموا على الاكل. كبار بيزحموهم هم عشان يطلعوا الاول وهم جم. يلا وراه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. زي ما انتم شايفين سيبناهم، وكنت عارفاهم امبارح المغرب متاخر ما لحقوش يخلصوا بقيه اكلهم. هيخلصوه بقى ونيجي ايه نعلف ان شاء الله. بس انا قلت يفكوا نفسهم بدل الزحمه في الاوضه وهم عددهم كبير يعني. هنروح دلوقتي هنشوف ايه اللي ورانا. بله فول وراح اعمله طعميه، وطبعا ما مش هعمل معاكم الطعميه بالتفصيل لان عملتها معاكم قبل كده، بس هقول لكم يعني على مكوناتها برضه عشان الايه اللي بيشوف الفيديو لاول مره يعرف هي بتتعمل مكوناتها من ايه يعني. ماشي يا حبايبي. عرفنا طيورنا، قلت اوريكم الحضن بتاع الخس وانا ماشيه كده والبصل المزروع فيه عشان تبان لعينكم باللون الاخضر. مش هتكلم عنهم يعني بالتفصيل وكده. اهو يا حبايبي شايفين ده حوض كبير في سبانخ وفي بصل وفي شبت على كزبره برضه. وده بصل زرعاه مع شجره فاكهه، مع شجره تفاح. ودي شجره تين وزرع جواها بصل برضه بسم الله ما شاء الله كبير خالص اهو. وديت شجره الرمان وطلعت ما شاء الله ورق صغير خالص اهو شكله جميل. ولسه بقى لما كل ما امشير يدخل عليها تملى ورق وتبقى جميل. هنروح دلوقتي بقى ايه نعمل طعميتنا. انا ما بحبش اشتري اي حاجه من بره، لا فول ولا طعميه ولا خضار ولا اي حاجه. فدلوقتي ان شاء الله هطلع اعمل الطعميه، بس مش هعملها معاكم بالتفصيل الممل يعني. هقول لكم على مكوناتها واقوم رايحه فرمها وسايباكم واوريها لكم بقى ايه بعد ما افرمها، وموريها لكم لما احمرها للفطار شكلها ايه. دلوقتي بعد ما سيبنا الطيور كده اهوت الفول ده نقعاه ومصفياه، نقعته مده حلوه ومصفياه من الميه كويس علشان ايه طبعا هنفرم طعميه زي ما قلت لكم. فمعانا المكونات الفول والفلفل الاخضر وكرات وتوم وبصل. انا ما بحبش احط اكتر من كده، في ناس بتحط شبت وكزبره يحطوا عادي كل واحد على حسب ما هو متعود، بس دي بتبقى جميله جدا. وده البصل حطينا الكرات والبصل، وده الفلفل الاخضر. الفلفل الاخضر ده بقى اختياري، تحطيه حامي تحطيه بارد اللي يريحه. وده التوم
ونقلب المكونات ديت ونفرمها. طبعا انا بقول لكم مش هعملها معاكم بالتفصيل عشان انا عملتها معاكم قبل كده. هفرمها بقى يا حبايبي، وبعد ما احمر منها هوريها لكم. ودي الطعميه بعد ما فرمتها يا حبايبي، وزي ما قلت لكم على مكوناتها في الفيديو، علشان دي مش وصفه اساسيه يعني، فانا من ضمن الروتين عملتها فحبيت اقول لكم يعني واعرفكم. ودي الطعميه بعد ما فرمتها، هجهز منها بقى فطار. طلعت دلوقتي اجمع الفول علشان اطبخ منه ان شاء الله النهارده للغدا. قلنا هنعمل منه طبخه الحب الحامص والطري، من نفسنا يعني ناكل ايه الفول الاخضر. كان علينا جبنه من السوق بس احنا قلنا ايه عايزين ناكل من ايه من زرعينا اهو يا حبايبي. هو نوعيه الفول ده اصلا ان هو قرونه صغيره بلدي من الصغير، مش قرون رومي كبيره. زي ما انتم شايفين كده في فول اهو برضو اهو، بسم الله ما شاء الله اهو قدامكم شايفينه. هنجمعه برضه اهو. وهنجمع يا حبايبي طبخة الفول ونرجع لكم تاني عشان ما اطولش الفيديو عليكم. اهو يا حبايبي بنجمع الفول عشان نعمل منه طبخة النهارده ان شاء الله. نطبخ شوية فول اخضر مع لحمة يبقى جميل. الفول وجمال، حتى لو طري ما يتفرطش برضه بيبقى طعمه حلو، بس هيبقى فيه فول من ده ومن ده، فول حامص يتفرط وفول هيتقطع كده زي الفاصوليا الخضراء. تحط بعيد عني اهو، شوف اهو. مش على ايدي. واصل جمع الفول اهو يا حبايبي. الجو الشمس شادة شوية فيعطيك احساس بان في حر وكده. انا بجمع في الفول اهو، وبسم الله ما شاء الله يعني جمعت شوية كويسين. في قرونه يا برضه يا حبايبي اهي. ما قلنا طبخه نجيبها منه لو حتى فيها ايه قرون هتتقطع وقرون تتفصص، بس يبقى ايه اول طبخه منها. حبايب الفول الاخضر اللي جبته حبه كتار ما شاء الله، يعملوا طبخه ويزيدوا ويفيدوا كمان. حطيتهم وقت عشان اقعد اقشرهم، والجو صعب فظيع. شوفوا ما شاء الله الفول حلو ازاي، ما شاء الله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. والنهاردة يا حبايبي هعمل معاكم روتين الغدا بتاعنا. هنعمل فول أخضر ونطبخ معاه اللحم. ماشي، ده زيت نص كوباية زيت أو كوباية حمتها بدل بصلة. بصلة هنتبلها هي، تبلنا البصلة بتاعتنا وهننزل بالفول اللي قربناه وغسلناه. ده من فول المزرعة بتاعتي يا جماعة، ما شاء الله تبارك الله.
والله من قلب مزرعة، الحمد لله، مزرعة الفطور. اول مرة اكل فول اخضر اطبخه منهم. هنحط بقى كمون وكزبرة وفلفل اسمر ونسيبها بقى تتلوح على الهادي. هننزل الفلفل الاسمر والكمون والكزبرة على الفول، هنسيبه على الهادي يتلوح شوية ببهاراته كده، وانزل كمان شوية اللحمة معاه تتلوح تاخد لها تلويحة، علشان انا هطبخهم كلهم مع بعض، لان اللحمة حمرا وما فيهاش دهون وكده، يعني ايه ماهيش ملبسة، فهتدي الفول طعم وهتخلي طعمه جميل يعني. بعد ما لوحنا الفول حطينا اللحمة اتلوحت اهي يا حبايبي، وعصرنا طماطم في الخلاط اهي، وطبعا احنا حاطين بهارات كمون وفلفل وكزبره. احط بس ورقتين لورا عشان خاطر اللحمه، وحبيتين ايه حبهاي، وتبقى اللحمه مع الفول في حله واحده. بعد ما لوحنا الفول البصله، بعدها بشويه برضو حطينا اللحمه اهي ولوحناها، ورجعنا بعد ما لوحنا اللحمه حطينا الصلصه بعد ما حطينا الفول وحطينا اللحمه، يعني كلها كده طبخه في بعضها. لوحنا البصله وبعدين حطينا الفول يتلوح عليه، وبعدين بعد ما تلوحنا الفول حطينا الفول بتاع اللحمه تتلوح، وبعد ما لوحنا اللحمه حطينا عصير الطماطم والبهارات فلفل وكزبره وكمون وورق لورا وحبهان، وهنطبخ اللحمه والفول مع بعض في حله واحده. دلوقتي هنزود ونسيبها بقى ايه مع نفسها، اللحمه والفول يستووا، وهنطبخ معاه رز ابيض. وطبعا انتوا عارفين مقدار الرز الابيض، كوبايه الرز معاه كوبايه ميه، ده كلامي موجه للبنات الصغيرين. وحطينا عقد الرز ميه، وحطينا الملح وعلى البوتاجاز اهو. يبقى غدانا النهارده هيبقى فول اخضر باللحمه، وده فول هندمسه بقى، هنحط عليه معلقتين فول مدشوش ومعلقتين عدس وطماطمتين، ونحطه ايه ندمسه. انا كنت غاليه ميه ونقعته فيه، وبعدين غسلته اهوت، وهحطه بقى ايه احط عليه الاضافات دي، ده يعني كمان مع الشغل اللي احنا بنعمله دلوقتي. دلوقتي يا حبايبي الفول الاخضر اللي طبخناه مع اللحمه ما شاء الله جميل اهوت، واستوى وبقى جميل. هندق حدقه لقيناه كويس، هنبتدي بقى كويس وطعمه جميل. لما بينطبخ مع اللحمه يبقى طعمه جميل جدا. وهنقدم الاكل دلوقتي، وارجو ان الفيديو يكون نال اعجابكم. وهغرف طبق دلوقتي واوريهولكم. ودلوقتي يا حبايبي ده خلاص خلصنا الاكل بتاعنا النهارده، وعملنا الفول الاخضر مع اللحمه ومع رز ابيض ومخلل وخضار دوت، يعني غدا ريفي بسيط. وزي ما انتم شايفين اهي اكل لسه بالبخار بتاعه، الفول الاخضر مع اللحمه بيبقى تحفه. وارجو ان الفيديو يكون نال اعجابكم، واترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل خدمه الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.